أو من ثمرات التقوى إجابة الدعاء. فإن المتقي إذا دعا الله، وهو في الغالب هذا، تحقق ما يرجوه، ولو لم يتحقق ما يرجوه فليس ذلك أنه ليس متقي، فإن الله سبحانه وتعالى قد يدخر هذا الدعاء له حسنات عظيمة يوم القيامة، وقد يدفع عنه من الشر ما لا يعلمه إلا الله. ويذكر بعض الفضلاء قصة لإمام مسجد، واللي ينقل القصة هذه ولده. يقول هذا الولد، يقول كان أبي إماما لأحد الجوامع، يقول فكنت أذهب معه للصلاة، فكان أبي أول من يدخل المسجد وأدخل معه، وآخر من يخرج من المسجد. يقول فإذا دخل المصلون خرجت وما أعرف الصلاة أبدا. شوف كيف الأب ما شاء الله مصلي، والولد يعني فيه من العقوق ما لا يعلمه إلا الله. يقول في يوم من الأيام خرجت أنا ومجموعة من الزملاء إلى رحلة بحرية، والرحلة البحرية يقول كانت في منطقة الشعيبة، وأبوه كان في مكة وفي جدة، ما حددت المنطقة التي كان يسكن فيها والده. طبعا المسافة أقل شيء يمكن تقريبا 50 كيلو. يقول وصلنا إلى ذلك المكان، فما كان من الزملاء هؤلاء إلا أن ذهبوا في رحلة غوص، يعني دخلوا داخل عمق البحر، وطلبوا مني أن يقول أنا ما أحسن الغوص، طلبوا مني أن أبقى عند السيارات وعند أغراض الرحلة، عند الخيمة وعند الأغراض اللي فيها، وهم سوف ينزلون في عمق البحر ثم يعودون بعد ذلك. يقول وبينما أنا أنتظر وأفكر قلت ليش ما أسبح قريب ثم أرجع. يقول بدأت أسبح وما انتبهت، وأنا يقول أتقن السباحة. يقول في لحظات حتى شعرت أن الماء بدأ يجذبني، وأن كل المهارات اللي تعلمتها في السباحة لا تجدي شيئا. يقول أحاول أتخلص إلا والماء يسحبني من تحت. قال ولحظات وأنا أحاول يقول ما استطعت، حتى بدأ الماء المالح يقول يدخل في فمي. يقول بعدها نسيت كل شيء، وحتى رب العالمين نسيت في تلك اللحظات وما تذكرت إلا والدي. قال فصحت بأعلى صوتي يا أبتاه، بأعلى صوت. يقول ما هي إلا لحظات حتى دخلت في غيبوبة. ثم بعد فترة يقول استيقظت وإذ بأحد الناس يرميني على الأرض. يقول رماني على الأرض ثم ذهب، والزملاء كانوا قد وصلوا يبحثون عنه وبدأوا يعني يستشعرون الحالة. وإذ بهذا اللي رماني يقول يلبس لبس عسكري من حرس الحدود. يقول وانطلق. يقول ما هنا أحد مجاور، يعني حتى حرس الحدود ما في أحد. المنطقة اللي احنا فيها أقرب مركز حرس حدود بيننا وبينها 20 كيلو. يقول فذهب الزملاء هؤلاء بعد ما رماني هذا على طول على الأرض يريدون يكافئون هذا الرجل لأنه طلع من خلف الخيمة. بعد ما رماني ذهب خلف الخيمة. يقول بحثوا عنه فما وجدوه، ما يدرون كيف بلعتها الأرض أو طار في السماء، ما يدرون كيف وصل لهذا المكان. المهم أنها أنقذ هذا الشخص. يقول لحظات كتب الله لي السلامة. عدت بعدها فعرفت لو كان مت كيف أقابل رب العالمين، كيف أقابل الله وأنا ما أصلي، ما أعرف الصلاة، ما أعرف ذكر الله، ما أعرف التوحيد والإنابة والعودة إلى الله. توضأت يقول وصليت ركعتين نصف ساعة وأنا أصلي حمدا لله وتوبة وإنابة. يقول بعدها اتصل علي والدي قال يا فلان كيف أخبارك؟ قال الأمور طيبة. قال حصل شيء ولا ما حصل شيء ولا؟ قال لا ما أبشرك، ما الأمور طيبة. قال سألتك بالحي القيوم حصل شيء ولا ما حصل؟ قال لا والله اليوم كنت سوف أودع الدنيا وحفظني الله. قال والله الذي لا إله إلا هو حينما كنت أصلي بالناس صلاة العصر وأنا ساجد والله لقد سمعت صوتك وأنت تقول يا أبتاه. قال فدعوت الله، قال فدعوت الله لك، أحسست أن جبرة دخلت في قلبي، فدعوت الله لك وبدأت أكثر من كثرة الدعاء لك يا رب احفظه، يا رب ابعد عنه كل مكروه، لأني يقول أحسست أن جمرة ارتكزت في قلبي لما سمعت صوتك يسمعه من 50 كيلو، أسمعه باطل السماوات والأرض. يقول وما زلت أدعو وما زلت أدعو حتى سمع الناس من خلف دعائي لك. ثم بعد يعني هذا الدعاء والإلحاح بقوة على الله شعرت أن ثلجا كأنه نزل على صدري. فهل حصل لك شيء؟ قال والذي نفسي بيده لقد دعوتك في الوقت الفلاني، الوقت الذي كان يسجد فيه في صلاة العصر.
فاسمع الله تعالى هذا الأب، أسمعه دعاء هذا الولد، وكتب الله تعالى لهذا الولد حياة جديدة إيمانية، واستجاب الله الدعاء، تقبل الله الدعاء. شوف أنه رجل فاسق ما يعرف الصلاة ولا المسجد، وعلى أصح قولي العلماء أنه كافر من ترك الصلاة بلا عذر، ومع ذلك استجاب الله دعاء له وأصلح الابن وأصبح من الدعاء إلى الله.